عليكم. كنتمنى انه تكونوا لاباس اموركم يكونوا بخير. نتمنى انه تكونوا فهمتوا داكشي اللي كنا قلنا على لي زامورتيسمون في الكور اكسيتيرا. من بعد ما كنا شفنا الكور وشفنا دو زيكزارسيس، اليوم غادي نزيدو ان تروازيام اكزارسيس. هنايا قال لك بلي اون سوسيتي a été créée début janvier 2006 وعطاك les informations suivantes. Attaque une balance avant inventaire au 31/12/2010. وكيف ما كتعرفوا فقلنا في الفيديو اللي فات باللي الا عطاك اون بالونس افون انفونتير فهادشي كيعني باللي مازال ما حسبناش لامورتيسمون ديال 2010. يعني ك هادشي اللي في الكريدي حدو حد لو 31/12/2009. الا كانت افون انفونتير كتشوفوا هاد لا دات هادي وكترجعوا بعام هي ديال الكريدي. الا كانت ابري انفونتير عاد واش كتخدموا بهاد لا دات. ردوا البال لهاد القضيه مزيان ديال واش لا بالونس الي افون انفونتير ou bien elle est après inventaire. Attaque les éléments suivants: bâtiment, matériel de transport, etc. هادشي اللي تيكون في الديبي هو لا فالور دوريجين، وهادشي اللي كيكون في الكريدي هو لو كومول دامورتيسمون. دونك الا بغيت نقرا مزيان هاد لا بالونس، مثلا ناخدو اكزومبل ديال الباتيمون. هاد 800 ألف اشنا هي؟ 800 ألف هي لا فالور دوريجين ديال الباتيمون في لو 31/12/2010، و لامورتيسمون ديالها 160 ألف. هذا هو الكومول دامورتيسمون ديال الباتيمون او 31/12/2009. علاش؟ حيت قلنا اون بالونس افون انفونتير اللي عندنا في هاد ليكا. عطاكم سي طابلو اللي فيه دي زانفورماسيون على لي زوطخ ايموبيليزاسيون. قال لك باللي لو باتيمون لا فالور دوريجين ديالو هي 800,000 درهم. عطاك سا دات داكيزيسيون، سا دوغي دو في و لو مود دامورتيسمون. بالنسبه للماتيريال دو ترونسبور لا ميم شوز، عطاكم سا فالور دوريجين، عطاكم لا دوغي امتى شرينا زعما لا دات داكيزيسيون، ما عطاكمش لا دوغي دو في اللي حنا اللي غادي نقلبوا عليها و لامورتيسمون. لا ميم شوز بور لو موبيليي دو بيرو و بور الماتيريال انفورماتيك. اللي هاد المره قال لك بلي بي سي 1 il est amortissable suivant le mode constant alors que PC2 il est amortissable pardon suivant le mode dégressif. وعطاك في les observations que le PC1 a été cédé le 25/3/2010. دابا ملي غادي ندوزو للاسئله، فقال لك la première question est de déterminer le taux d'amortissement du matériel de transport. يعني خصنا نحسبو لو طو ولا لا دوغي دو في ديال الماتيريال دو ترونسبور. السؤال الثاني قال لك de calculer et d'enregistrer dans le journal les dotations d'exploitation aux amortissements ديال l'exercice 2010. يعني كاع هاد لي زيموبيليزاسيون غادي نحسبو الدوتاسيون ديال الباتيمون، ديال الماتيريال ترونسبور، ديال موبيليو دو بيرو، ديال الماتيريال انفورماتيك. والسؤال الثالث قال لك passer au journal l'écriture de régularisation relative à la session de PC1. هاد لي موبيليزاسيون اللي بعنا قال لك نديرو ليكريتور ديال لا ريغولاريزاسيون. ندوزو دابا لا كوريكسيون. فانتوما عارفين بلي ديما مثلا فاش يقول لك مثلا جبد لي ان طو دامورتيزمون، جبد لي امتى شرينا، جبد لي لا فالور دوريجين اكسيتيرا، كتخدموا ديما بلا ريلاسيون ديال cumul d'amortissement est égal à la valeur d'origine fois le taux fois n. Le cumul d'amortissement dans ce cas هو 166 ألف. هو الكومول منين شفناه جبنا بيان سور من هنايا من البالونس، هو 166 ألف هو الكومول دامورتيسمون. الكومول دامورتيسمون ديال ماتيريال دو ترونسبور، ديال هاد ماتيريال دو ترونسبور. وقلنا بلي لو ماتيريال دو ترونسبور il se compose de deux véhicules. الا جمعتو بيان سور 100 زائد 100 ألف زائد 240 ألف غادي تعطيكم 340 ألف اللي كاينه هنايا. دونك عندنا الكومول دامورتيسمون ديال الماتيريال دو ترونسبور اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا الكومول دامورتيسمون ديال V1 فيكول 1 بلس الكومول دامورتيسمون ديال V2. القاعده ديال الكومول دامورتيسمون هي لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا ان كبيره على 12. لا فالور دوريجين ها هي عندنا فوا لو طو اللي هو المجهول اللي كنقلبوا عليه فوا ان على 12. و ان شنو هي من لا دات داكيزيسيون حتى لا دات ديال مثلا الا كانت عندك بالونس بحال دابا حنايا في هاد الكا هذا عندنا لا بالونس افون انفونتير، يعني حتى ل 31/12/2009.
supposons que كون كانت عندك هاد لا بالونس ابخي انفونتير كنا غادي نمشيو حتى ل 31 12 2010. دونك في هاد لو كا هذا غادي نمشيو من لا دات داكيزيسيون اللي هي لو 1 7 2006 حتى لو 31 12 2009. اشنو شحال غادي تلقاو فيها؟ غادي تلقاو بلي في 2006 عندنا 6 شهور، 2007 عندنا 12 شهر، 2008 عندنا 12 شهر، 2009 عندنا 12 شهر. يعني التوتال شحال هو؟ التوتال هو 42 على 12 بيان سور. غنسدو القوس، هذا هو الكيمول دامورتيسمون ديال فييكول 1. دابا غادي نديرو الكيمول دامورتيسمون ديال الفييكول 2 اللي هو 240,000 ستادير لا فالور دوريجين ديال الفييكول 2 فوا لو طو اللي هو المجهول فوا 24 على 12. 24 هي من لو 1 2008 حتى 31 12 2009. 2008 12 شهر، 2009 12 شهر، دونك غتعطيك هي 24 شهر. مني غادي نحسبو غادي نديرو 100,000 42 على 12 تعطينا 350,000 تي، والاخرى غادي تعطينا 480,000 تي، غادي نجمعهم مع بعضياتهم تعطينا 830,000 تي، وديرو 166,000 مقسوم على 830,000 تي غادي تعطيكم 20%. هذا هو لو طو دامورتيزمون ديال الماتيريال دو ترونسبور. بالنسبه للسؤال الثاني، السؤال الثاني اللي قال لنا فيه شنو؟ قال لنا نحسبوا الدوطاسيون دامورتيزمون ديال ليكزارسيس ديال 2010. اول حاجه عندنا هي الباتيمون، عندنا سا فالور دوريجين، عندنا لا دات داكيزيسيون، عندنا لا دوري دو في والمود دامورتيزمون. دونك القاعده سهله، هي لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا ان صغير على 12. لا فالور دوريجين هي 800,000، لو طو دامورتيزمون هو 5%. منين جبنا 5%؟ غادي نديرو واحد مقسوم على 20. اش تعطيك 5% فوا 12 على 12 عطاتنا هي 40,000. 40,000 هو لامورتيزمون ديال الباتيمون بور ليكزارسيس ديال 2010. دابا ندوزو لامورتيزمون ديال الماتيريال دو ترونسبور. والماتيريال دو ترونسبور كيف ما عارفين نتوما عندنا فيه فييكول 1 و فييكول 2. القاعده توجور هي لا في او فوا لو طو فوا 1 على 12. لا فالور دوريجين هي 100,000، 20% في 12 على 12 اش عطينا هي 20,000. هذا لامورتيسمون لا دوطاسيون دامورتيسمون ديال في 1. بالنسبه لا دوطاسيون دامورتيسمون ديال في 2 غنديرو عاوتاني نفس القاعده في او فوا لو طو فوا 1 على 12. لا فالور دوريجين عندنا 240,000، لو طو عندنا 20% و ان عندنا هي 12 على 12 عطانا 48,000. دونك لا دوطاسيون دامورتيسمون ديال لو كونت ديال الماتيريال دو ترونسبور كامل هو 68,000. بالنسبه للموبيليي دو بيرو، الا رجعنا للطابلو عندنا موبيليي دو بيرو عندنا 80,000 لا دات داكيزيسيون، مي ما عندناش لو طو دامورتيزمون ولا لا دوري دو في. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نجبدو بعدا لا دوري دو في ولا نجبدو لو طو دامورتيزمون، سي لا ميم شوز. دونك القاعده عندنا الكومول دامورتيزمون هو لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا ان كبير على 12. عندك كاع لي زيليمون، المجهول الوحيد عندك هو تي، غادي تعوض لي زيليمون. الكومول دامورتيزمون بيان سور منين جبتو من لا بالونس، ها هو 32,000، عندي كاع لي زيليمون. دونك ملي غادي نخرج ليكواسيون غادي يعطيني بلي لو طو est égal à 10%. دونك لا دوطاسيون ديال لو موبيليي دو بيرو هي في او فوا لو طو فوا ان على 12 هي 800,000 فوا لو طو اللي لقينا 10% في 12 على 12 عطاتنا شحال؟ هي 8,000. بور لو ماتيريال انفورماتيك، بالنسبه لو ماتيريال انفورماتيك ف عندنا واحد القضيه بعدا نرجعو للطابلو باش نشوفو مزيان. عندك لا فالور دوريجين ديال بي سي 1 هي 20,000، sa date d'acquisition هي le 1/7/2006، amortissable sur 5 ans en constant. وفي les observations قال لك que هاد لو بي سي a été cédé في le 25/3. دونك بما انه كان سيدي في لو 25/3 فهنا غادي ندير ليكريجور ديال دوطاسيون كومبليمونتير، غادي نحسبها بحال كحسب دوطاسيون كومبليمونتير. ندير لا في او فوا لو طو فوا ان على 12. لا فالور دوريجين عندي لو طو فوا 20%، هنا نسيت لي بورسونتاج، فوا 3 على 12. 3 علاش؟ حيت لي موبيليزاسيون ما كملتش عندي العام، دارت بعتها في شهر 3، يعني خدمت بها غير 3 شهور. داكشي علاش درت 3 على 12 عطاتني هي 1000. بالنسبه للبي سي 2 عندي عندي في الطابلو عندكم ك هاد المره الى امورتيسابل اون ديغريسيف و اكيف لو انديس 2010. دونك
فلا فالور دوريجين ما فيهاش مشكل هي 25000. هنا في لوطو درنا 40% تاع 40%، درنا 1 sur 5 فوا لو كويفيسيون اللي هو جوج. 1 sur 5 فوا 2 غادي تعطيكم 40%. 3 على 12 علاش؟ لحقاش عندنا كيف شهر 10، دونك دوزت عندنا شهر 10 وشهر 11 وشهر 12، ستادير كو 3 شهور، يعني غادي تعطينا شحال 2500. ودابا ملي غادي ندوزو نكونطابيليزيو اش غادي نديرو؟ غادي نديبيتيو دوطاسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل بالتوتال ديال شحال حسبنا ديال لامورتيسمون، يعني هو 1000 زائد 2500 زائد 8000 زائد 68000 زائد 40000، هذا هو لامورتيسمون. ودابا في الكريدي غادي ندير لامورتيسمون ديال شاك ايموبيليزاسيون كونسيرني. الباتيمون كنا لقينا فيه 40000، ماتيريال دو ترونسبور ملي جمعناهم عطاتنا 68000، موبيليي دو بيرو عطاني 8000، ولا مونفتيسمون ديال الماتيريال انفورماتيك عطاني 3500. دابا باش ندوز لا troisième question، قال لك de passer au journal l'écriture de régularisation relative à la session du PC1 ou دونك بعدا باش نديرو l'écriture ديال لا سيسيون خصنا نحسبو الكومول d'amortissement ou la VN. الكومول d'amortissement كقاعدة هو لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا ان كبير على 12. ان كبير اشنو هي الفرق ما بين لا دات داكيزيسيون و لا دات دو سيسيون؟ دونك هي الفرق ما بين لو 1 7 2006 و لو 25 3 2010. هذه هي ان كبيرة. داكشي علاش درنا هنايا 20000 فوا 20%، هنا نسيت البورسونتاج، فوا 45 على 12. 45 الا حسبتو ما بين لا دات داكيزيسيون لا دات دو سيسيون غادي تلقاو عندكم 45 شهر، عطاتنا 15000. ال 15000 قلنا هي الكومول دامورتيسمون. بالنسبه للفانا، الفانا كقاعده كنديرو لا فالور دوريجين موان لو كومول دامورتيسمون. لا فالور دوريجين راه عندي هي 20000، كومول دامورتيسمون عندي هو 15000، دونك 20000 موان 15000 اش غادي تعطيني؟ غادي تعطيني 5000. 5000 هي لا فانا. وفي لا كونطابيليزاسيون جو في débiter amortissement du matériel informatique, le comptoir 2833. Je vais débiter aussi la veine, le montant d'ILH, ou je vais créditer le matériel informatique sa valeur d'origine. وهكا غادي نكون ساليت l'exercice ديالي. فكيف ما كتلاحظوا يعني الصعوبه ديال لي زيكزارسيس ديال لي زامورتيسمون تكون فاش تكون عندك اون بالانس. فيعني ترد البال القواعد اللي عندك، تفرق مزيان سورتو ما بين افون انفونتير ابري انفونتير، شنو اللي كيتبدل الا كنا افون انفونتير، شنو اللي كيتبدل الا كنا ابري انفونتير، وتشوف زعما هادشي كامل اللي درنا في هاد لي فيديو هادو. فنورمالمون ما غادي تلقى حتى شي اشكال. كنتمنى انه الدرس ديال لي زامورتيسمون تكونوا شديتوه مزيان. اي بون كوراج ليكم والله يوفقكم ان شاء الله.